النسائية البغاريه. قياسات الخاصة تجي قياساتها 3 اكسات 5 اكسات، اصغر شيء 3 اكسات. ايش قد؟ 5 اكسات. خلي يسمعون. هذا اول لون، يعني نقشات تجي. هاي النقشه الثانية وهاي نقشات. 3 اكسات 5 اكسات. الطويل هذا مو قصير. هاي النقشه اللون وهاي نقشات. هذا ال tiger النمر يلعب. وهاي النقشه اللون. قياسات كبيرة من 3 اكسات 4 اكسات 5 اكسات، قياسات خاصة. توفر فرع بغداد جديدة والسيدية. فرع بغداد جديدة وفرع السيدية متوفر. عدة ألوان وعدة نقشات. هاي النقشات قماش البهاري. قماش بهاري شتائي. قياسات خاصة كثير.